لواحد البلدات جاتني ليها الاقدار، نلقى الشيخ كبير يبكي بالدمعه على خاطر هنا زلمت الامطار. النبي جوب حديث الهضره بالطاعه، مسع عيني عاود عليا الاخبار. نحكي لك على ولادي في ربعه الشيخ ابراهيم، نحكي لك على ولادي في ربعه، سمحوا فيا هداوني في هذا الدار، دار العجزه. قريت وكبرت داروا بالخدعه، هادو ربع اصلي منهم لا من دار. في عقب الزمان ظهرت البدعه، عصي والديه ما قاموا النار. قاعد يدك معايا اليوم الجمعه الشيخ النعيمي، قصيده اللي عطيتها لك من راح جبدها جبدها لي، بغيت ربي ينورك. قاعد يدك معايا هاك، قال لك سي ابراهيم، قال لك الحجاره مروعه. قول الله يسلك، عاود قول الله يسلك الجزائر، قول الله يبعد المصايب. اللي بغيت ربي ينورك ابو لحيه، دروك اللي بغيت الله يجعلك في السنه في الجنه. ما تصورنيش منين نقول واحد الكلام هنا راني باغي نشعر ونمدح، تصورني دروك ما تصورنيش حال الدعاء. هذيك اللي صورتها كنا في